زومتي يا جيتي خلايا. عملت بطاطا حارة جات تهبل بصحتكم. هيا ديروا partage ال live، جيبوا لنا ناس برانيين، جيبوا لنا الجديد. هيا جيبوا لنا شوية جديد، يلا تعيشوا جيبوا لنا شوية جديد، جيبوا لنا ناس جدد. ندير لهم un gratin نحطو في ال four. الله غير راني في الشغل، الدنيا راهي مندوبه، الدنيا راهي الله يا اختي تحبسوا دائما في 1100. عندي problème حق الله، عندي problème projet. احنا خدموا يلا نوجد العشاء. يا ربي شي داغ. ايوا ولا هزيت الموتزاريلا معليش. يجيب لها كاع واش تحب. صفارة هذيك اختي راح ندير un gratin. تشوفوا شحال معسل. اعتزل اعتزل يا اختي. قالوا لك les jalouses، قالوا لك كي ولا يبان بزاف c'est des jalouses. غارو صافي، قال لك نعتزل. قلت له اعتزل parce que راهم يغيروا بزاف. قال لي خلاص. راجلي اعتزل parce que كاين بزاف les jalouses. قال لي ما نحبلكش الضره. وين هو جديد؟ جديد عندنا هناك اختي. انا نهار تشوفيني انا جديد كي تعاودي تبدلي راجل تعاودي تزوجي بعيد الشر يا ربي. واش من جديد حنونتي؟ جيبي لنا جداد ناس، جيبي لنا ناس جداد اختي، جيبوا لنا ناس برانيين جداد. كثروا ال partage، تدخلوا حاجة ما ديروها وما تصلحوا في حاجة. تحبوا تشوفوا المحتوى، تحبوا تشوفوا les recettes، تحبوا تشوفوا الزمر، تحبوا تشوفوا كلش. اختي بارطاجيو شوية ال live اختي. انا من الصباح وانا ظهري طايح، زمروا على روحكم، قريب طاح التليفون. انا نديتكم معايا كي là partout لاصقين لي. بعتي لي شوية، واش نبعث لك شوية اختي؟ تعرفوا النهار كاع انتم بعتي لي بعتي لي بعتي لي اختي، خليني tranquille. واش نبعث لك اختي؟ واش نبعث لك؟ نزمري نضربك كراتا بالواعر اختي، ريحي tranquille. واش نبعث لك؟ كاع انتم بعتي لي بعتي لي بعتي لي، ما تعياوش من بعيد. بعتي لي بعتي لي بعتي لي، نبعث لك اختي. ندير من ثلاثة هنا، ندير ثلاثة، ندير سنيوه كبيرة اختي. علاش؟ انا سكمت كلش هكذا، استفيت طايح اكثر من نايض اختي. اليوم يدخل فيا بالمقلوب عوف قسما بالله، خليت الدنيا كاع مندوبه هنا. على راسي شحال الدنيا مندوبه. ها هو ما نديرش فيها هادي. نبدا نزوق هكذا، نزوق نزوق حتى يطيحوا كاع. ان شاء الله اختي، ان شاء الله نفوقك الباب ربي. واش نطيب انا ب les économies هادي من خرجت لي دوك هادي تاني، لو كان لازم نحطها ليك اختي منهم يخرجوا لي هادو. اقرا ميساجي. ميمي روحي تلعبي على روحك، روحي اختي روحي. دخلني فيك؟ انت تعرفي طيبي ولا ما طيبيش ولا احسن ولا علاش؟ قلت لك احكي لي حياتك، انا ما قلتلكش احكي لي حياتك. طيبي ولا ما طيبيش، وخر مني ولا ماشي خير مني، ولا علاش اختي؟ طيبي خير من اللي حبيتي. لا انا المهم راح نفرمج. واش راك كيفاش راح نطيب ومن بعد نكمل شغلي. رحت لتهيت مع الماتش تاع تونس، نسيت كلش. لا غير عجبني البيت تاع غريزمان مسكين. ندير كغاتان تاع les tortillas، la recette في اليوتيوب، un bon gratin دوك تشوفو ما هايل. راكو تعرفو فازو غير خرجت الروس. نخرج لكم خرجه من الحطب. بيبدا الموت من ولا ان شاء الله كي يبدا الموت تبدا بك ان شاء الله من رجليك وتطلع. وانا علاش؟ او يحكي لك قال لك تبدا الموت من الرجل. والله غير toujours انا نحس رجليا ينملوا، تلحق الموت تعاود تولي اختي تحيري. La Tunisie out يا اختي، بصح ربحوا مع فرنسا وما داروا انتي شباب وما داروا حاجة شابه اختي. هلك لي راسي ب jus d'orange، هذه خيار خدمتو ناض ويجيب jus d'orange. نموت عليك فازو كلنا شتي اختي. سنا نبدا بها بكم. كي تبدا هاد السحريه تاع البيشاميل تحسي راك شغل درتي انجاز. راح ندير un bon gratin حنونتي ب la viande hachée tout ça tortillas، دوك نبدا نحشي فيهم تكذبوا. ياكلوا بسلامتهم، انا ياكلوا. والله ماني حابسه اليوم، عندي الشغل بزاف، والله ماني حابسه. ارواحي لهنا نوري لك نهار كاع تعاطي بعباد الله. ارواحي حق بيت ربي ما كي قاعدة. بالك يا ليا خلعتيني، والله خلعتيني زينب زوزو، والله غير قريب ظلمتك. والله غلا عندك غلا قريب غلطت فيك اختي، الله يسمحي لي. Oh là là، دوك نسي نديرها professionnelle. والله غير راني مع الشغل، حق بيت ربي راني مع الشغل اختي. اختي نوجد لهم العشاء اختي، ومن بعد يبقاو يلقاو انا ياكلوني. شوفوا قلت له جيب لي chicken ونحي كاع يديك، جيبي لي غير الطاي وراس بابا يا غير راحت عليك اليوم قاسه. راني نشرشي لك اليوم يا عوني، نشرشي لك خو، راني نشرشي لك لدرجة لا توصف. هايا خربشتها، راح جبت لي كاع ماشي، راح جاب لي كاع ما قلتلوش. هايا dégage. هزوا ربي يكون في العون. الله يبارك اختي، الحمد لله يا ربي. والله باش تقعدي ديري النار كاع لازم تقعدي ديري حاجة. نقرنهم مليح نشيدو مليح، نديرها هايلة اختي. بابا بابا اليوم ياكلوها، بنتي تحب هاد المواكل. والعشيه نقصروا العشية في الانستغرام ما تنساوش. ان شاء الله باك ما يكونش عييت بزاف. نحب الجلبانه، هاد ال plat نحب فيه الجلبانه. دوك تشوفوا ال plat اللي راح نديرو اليوم طايح اكثر من نايض. تحية من خنشله يا فازول مليحة، ربي يبارك، ربي يحفظك ام حمزة اختي. راني كملت الدنيا لديك نعيتها complet. بصح تشوفوا المواعن والخرده اللي هيك مازال يخد وكاع نديرهم هذوك تاع العوله. وهادو باش قلت له روح شري لي tortillas، شوف شحال جاب لي هذا الراجل مولا خير. قلت له روح جيب لي les tortillas، ولا غير نخدم بهادو ولا نديرهم بهادو خير، هادو تاع الشعير. ديال تاع الشعير. مولا خير عمر. رجلين المعزه واش تحبي اختي؟ هذا واش جاب يا اختي رجلين المعزه، ancien handballeuse راحوا الرجلين. اختي واش تقعد هذا واش يقعد؟ اختي يا رجلين المعزه يا اختي. اختي تخلص ال viande hachée منه وانا نقول له زيد جيب لي منه، متبطعوزه انا اختي، انا عندي. بصح غدوه راح ندير الطبق تاع اليوتيوب غدوه. ها هي تخلص منه انا نقول له جيب، ما نحبش كاع كلمة خلاص. براس ما ماني ماسيتكم اليوم نتوما اختي، الجوادر الحومي وكاع والله ماني ماسيتكم. براس ما غدوه الصباح ندوسكم. هيا dégage، خلوني نكمل العشاء، والله ماني ماستكم. راكم تعملوا الله عليا صمام انا كي جاي يدك هكذا. رجلين المعزه. شحال عجبتني هادي تاع رجلين المعزه، شاب هادي تاع رجلين المعزه. الله غير والله غير قتلتني رجلين المعزه. شحال نحب fromage de chèvre، انا ناكل بزاف fromage de chèvre. خلصت عليا يا علو، كان تزيد تجيب لي fromage de chèvre. يا اختي من كثرة ما يجيب لي الفرماج تاع المعز وليت ناكل، وليت رجليا كي تاع المعز. نوكل عليك ربي ياعو، خرجت من الساحة وخليتني حاصله. اخ يا خو خلصت عليا كي معز. شوفوا قول له paquet جيب بالزوج، مول الخير حق الله غير مول الخير. ما شاء الله ربي يعطي كل وحده يعطيها راجل كيما عو. نقول له جيب بواطه، يا اختي جيب لي زوج، مول الخير حق الله غير. نقول له جيب sachet، اقسم بالله نقول له جيب sachet جيب زوج. لا حول ولا قوة، خو مول الخير والله غير مول الخير. يا اختي الناس ماشي مربيه، شتي قد كنجي لك معزة خليها يا اختي معليش، خليها حنوتي حنا نكسبو شوفتهم اختي. باش ما يقولوش فازو عطاريه وكاع، يا اختي يمسحوا كلش فيا. يضلوا يقولوا انا عطاريه وانا نريبوندي. شتي اخي انا ما درت لها والو. شينتي خلا اختي، شتي حنوتي درت la taille راحوا لي كاع، على بها ما نحبش نمشي matériel كاع يروح مع الشيانه اختي. دوما صحاب الرجال اقعد عاقل، خديها عبره من عندي يا اختي. تحبوا الريجيم هذا هو يخ عليا ورا الصمه، غير لو كان تروح يخ بالك راحت، يخ عليا لو كان تروح. عرفوا باللي المحتوى مع ال zéro مع الدا مع ال zéro. هذا هو الريجيم اختي. تحبوا الريجيم ال matériel كاع يروح. قسما بكم عليكم وعلى قعدوا كي الهبرات. انا قلت لكم نضل ننصح فيكم، انا ننصحكم الوجه ربي. الله يبارك عليك فازو يحفظك ويسترك. خلينا نكملوا حنوتي، خلينا نكملوا لهم العشاء، نزيد نخليهم بلاش اختي. زيدي ديفورسيني، اعتزل من الفيسبوك، غدوه يعتزل من عندي complet اختي. شكون اللي بيا ومن بعد وما يولي يجيب لي les croissants مع الصباح. نقولي يا اختي راجلي كيما راجلك مول، انا حق بيت ربي غير مولا خير يا اخي، خيرك تشهدوا عليه بالخير، الشعر وكلاه. femme de classe، femme de classe من حبه حبه femme modeste. يا اختي قال لك رجلي المعزه اختي، ancienne handballeuse اختي. اختي واش تحبي ديري لهم؟ والله اختي حق ما راني نونس فيهم. اليوم البيشاميل ضربه وحده اختي، ما تشدليش زوج دقائق ما تفوتش. وراحت لولو، راحت مع son copain. بلعطي برك وخرطي عليهم، بلعطي وخرطي عليهم هذيك ناناك اختي. انا ماشي فارغة شغل، انا راني نطيب. اللي تحب تجي تشوف الطياب تشوف اختي، ما عجبكش الحال dégage، هيا رفدي كابتك وولايتك. قالت خرطي عليهم وكاع. انا صاحبه محتوى اختي، والماركه والتقلاش. لا لا ماشي لازانيا اختي، دوك تنخلعي واش راح ندير. موافقة تجيب ال poulet، بصح هاد الخطرة نديرها ب viande hachée، parce que لازمني ندير هاد la viande hachée. هاي خلاص هاي وجدت la bécha. هاد العفسة نسي ما نمرقهاش كاع، parce que ما تسحقش صوص، بصح لازم نقليهم مليح. نوجد لهم العشاء يا اختي، ودوك نروح نكمل نهيج على الدنيا. هاي وجدت la bécha ورا الصمه غير وجدت. شفتو كي نديرها من قلبي، هاد الخطرة درتها من قلبي. la bécha وجدت. فرنسا لعبوها حقرو تونس، ما دخلوش l'équipe واعره، من بعد ولاو يسلكوا في الموحل. مسخير، سرقوا لهم ماتش تاريخي. يا اختي تمنيت نشوف السبوعه تاعنا التم. Bonsoir زوزو، والله غير سوال عليك زايدي، واش راكي انتي يا حنونتي؟ نعطيها بغليه ونطفيها. نبرا الصمه غير خلاص، نعطيها بغليه وخلاص. Oh j'adore. اوه اختي اختي المايسترو اختي المعلمة. خلاص يلا من بعد نروح نكمل شغلي يا اختي. هاي ليك اختي البيشي لا بيشا الزو الفازو السو كي نتا حنونتي. واش راكي عمري؟ واش راكي الكبده اختي؟ واش راكو الكبدات اختي؟ اختي يا اختي نقي معكم دوكا الكوزينة ولا مع الانستا ومن بعد. هاك شعري مشعطط حنونتي، غسلته وطلقته حنونتي. انا ماشي من صحاب نفتح لك live، لازم ندير lisseur. شريت ال lisseur الاخر اختي، هذاك ستين بود راح نطيشو في القجر اختي، وجبت الجياج ديال الاخر اختي مع la gamme تاعو كاع تاع les shampoings. والله يا اختي امازون راه مقلقين شوية مع مروطار داولي اختي، كي يجيبو نولو نيسيوه كل يوم اختي، parce que داك ساهل عليا. انا يا اختي من الناس اللي ما نحبش نمرض روحي اختي، شعري مشعطط يا اختي، انا ما نحمش تاع زهيتكم سمانه، دوك نبدلو حاجات واحد اخرين وبعد نعاودو كل خطره ندير لكم الجديد. يا اختي مشعطط بصح محبوبه. انا نتوسوس نقعد ندير في شعري في واحد، لو كان ما عنديش ماشي جايبه حقي اختي. انا نوض بشعري ينباس كل صباح، كل صباح وليل. حنونتي هاد العهد وربي شاهد، غير انا من صحاب لي ينباسو من راس اختي. ايه طحتي مع فازو، انا ينباس من راس. ها اختي علاش نحيتو من السوشيال ميديا؟ نحيتو على جال هديه la jalousie، la jalousie دارت رايها اختي. طعنا ديال المعزه اختي دح دحي دح دحي ودح دحو. اختي يا اختي اوه اختي ندير لهم عشاهم. انا شعري نتباس من راس اختي، انا هكذا دوك عندي البخار تاعو spécial اختي من عند احلام، مكموندي من عند السلطانه. Salut فازو، salut عمري، واش راكي مونيا؟ صحتك وعافيه، ربي يحفظك كريمة عمري. ليدا دياري، تفضلي ديري عزيزه شرفه، ربي يحفظك ان شاء الله اختي. معليش يا اختي، واتيناكم بالمثل يا اختي، ربي يقدرك الزينة اختي. انا ماني ندير لك والو، انت راكي عجوزه شارفه وتسبي في الدار يا اختي، واش تحبيني ندير لك؟ نقول لكم الشعب اختي، واش تحبيني ندير لك اختي؟ مبصه. اختي نوجد كيفاش نوجد العشاء ربي تحنونتي، ومن بعد قاعدين تنزلي. حنا نحبوا الانجاز اختي. الحمد لله يا ربي، نعمة احفظها من الزوال يا الله، يا الله احنا عبادك يا الله. اختي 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 زمرش عليا بزاف، ما نحبش نستلمها. هاي محطوطة، خسارة عليك يا درا. شكون راح يتذوق اليوم؟ توخدنا في التذوق اليوم. نجيب لكم براس ما غير نجيب لكم راس جديدة اليوم يا اختي. احكي كيما تحبي يا اختي، دي حكايتك وروحي يا اختي، دي حكايتك وروحي يا اختي. الواغادوغو c'est comme il a dit lui اختي. دوك نروح شوية الانستغرام، شوية موسيقى اختي. نعندهم راهم sont petits fidèles في خاطر الناس الانستغرام. عمري عاود طلعتو في السما الانستغرام انا اختي. هكذا دوك تشوفوا الحشوه كيش تكون. اختي زعما جاتك واعرة اليوتيوب وانتي مقابلتهم النهار كاع خو عليا. روحي تلعبي اختي، روحي. Que du goût تاع la viande hachée، oh là là، واحد le gratin يا بابا يا بابا يا بابا بابا، جابها في الجول يا رياض اليوم. أوه. هكذا حد ما خل من حد. هكذا هنا هادي ما تسحقش la sauce، تسحق دوك الطيب الله الله معقدة لازم. هادي ما تسحقش la sauce بزاف، هذاك le peu داك شوية يجي مغنجق. اخ عليا واش يسمى بصح والله غير معاكم يطلع ال moral. دوك نزيدو نروحو الانستغرام، نزيدو نطلعو ال moral معاكم، ندير كلش ما نعجزش. هكذا نغلقوا عليه هذوك، نحطوا الفرامج هنا. يا عمري 45 سنة مازالك تحسبي في l'âge اختي. مازالكم تحوسوا شحال في عمري. اختي تقول لك تحسبوني في العمر يا اختي، باين عليكم عجوزتو كاع ورا الصمه، برا الصمه يا الشعب، غير رحتو فيها يا نسا. هاد خطره نروح نهبط للجزائر بالمطرق معاكم. اخ عليا يا بنات بلادي يا اختي، بنات بلادي قتلهم ال mauvais sang. يا خو على بنات بلادي، يا خو على بنات بلادي، التفنين قتلهم والتعجويز، نهار كاع ما يحوسوا على l'âge. ها انا كاع les étapes وجدو. ها اختي حد ما خير الحمد. هكذا بيشاميل واجدة مع الاخر، واسمها واجدة. نوجدو التفرميج، هادو كاع يروحوا منا، هادو كاع نحوهم منا، كاع نحطوهم في البلاكار الخير خلاص. هادو ما خلاص ما نزيدش كاع نخليهم هنا، راح نديهم لهيكا. راني درت بلاصة شابه تهبل. viande hachée بالخنونه تانيك، معليش اختي، المهم ياكلوها اختي، كونك مرا وديريها برك، معليش اختي متقبلين. سيادنا الله الله راهم في ال coupe du monde اختي، وحنا من حلان الفم رانا شابعين Algérie. راكم تشوفوا تشجعوا في المروك وتونس، اقعدوا شجعوا في المروك وتونس اختي، اقعدوا هاك شجعوا في المروك وتونس. ان شاء الله المروك يجيبوا لنا يطلعوا لنا العلام. اقعدي اختي اقعدي، سيادنا راهم في ليكيف، راهم في قطر، وحنا قعدوا نعيبوا في بعض الخنونه والشعر وكاع. معليش على بها les joueurs مساكن، les joueurs مساكن كانوا ماذا بيهم يكونوا الله الله مع les hommes. هاد الضبيح فلانه وترفه راهم يعطوا لهم طا. اخ عليا ماجر وطيرتوه، ماجر اللي كان المعلم تاع ال foot. يوك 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 l'équipe nationale مساكن مزيان فارينها مزيان، راهم بوكم حيتي. لو كان جاو يتكلوا عليكم وتخلصوهم لو كان مساكن مضاعوا مزيان. ما راكوش شادين الرزق ولا الصمه، ما راكوش شادين حاجة غير يوك يوك يوك، قتلتونا غير بالهضره. ما تاكليش تاكلي الراس اختي، قاعدة شوفي اصلا يديك من دوبين قاعدة تتبعي في ال live. شوفي لالاتك باش عايشه حنونتينا. ها اختي موتي وبدلت قرع وين نمشي. شوفي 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 والله انا باش نوريلك باش نطقكم مساكن نتوما الله غالب. انتي باش تشري واسمو ما تقدريش تشريه. شوفي حنونتينا باش ندور انا، وين دوري تلقاي سبعة يدوروا عندي هكذا هاك، وين نوض نعبز، وين نمشي نعبز. يعطيك الصحة. دخلوا دخلوا لي الدراهم، دخلوا يلا كثروا ال partage اختي. كثروا كثروا. منين تسناو سناو طاحت هذه واسمها هنايا. سنا دوك طيب viande hachée دقيقة نخلو الدنيا تبرد. حفظت عليها بلا ما شفتها يا اختي. à ce point تفرميج ولا ساهل، à ce point يا تفرميج. طاحت لي بحبه فرماج وعبصتها في الارض يا او لا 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 او لا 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 لا. طاحت لي حبه فرماج مسكينه. او la fromage تاعي مسكينه. حق الله غير كلش واجد. دوك نزيد نعيط له. عندي la salade ولا لا؟ لا غادا نحطهم بعد نبدا نخدم قليل. انا كنت نجد العارضة لينا على الحضارة. ان شاء الله حنونتي الحيوانات، ان شاء الله حنونتي على انتم كيف يبقوا ما يطاطوش. يا اختي خليها تهضر حتى الغدوه. عمري انا المهم موعني كاعتي كان خبيتهم. هذا تاع جيجل. أنا قريب نطيب الكغاتان تاعي وقريب يخلص اختي. اختي toujours اختي. انا mince حنونتي، انا مزوجه وبراجلي اختي 30 سنة، ما عندي ما ندير بال mince وكاع. يا اختي انا نحب نلبس هكذا، j'adore، ما عنديش كاع problème. ال message خليناه لك ليك يا اختي. انتي مانسي وانا نلبس، انتي تشهي وانا نلبس اختي. اختي يقول لي راسي ندير شلاطه تاع الفلفل، او يقول لي راسي ندير شلاطه تاع الفلفل. يا اختي حد ما خير من حد، ناكلو الشلاطه تاع الفلفل اليوم. خليهم يا اختي يتمتعوا، قولوا كي تجي تتمتع يا اختي، تجي قايم معاها مزهيتها. هم شافوها في الانستغرام كي تدخل جيعانه تدخل جيعانه تحب تاكل يا اختي. بنتي مسكينه تبدا تجبد تجبد تجبد. اختي حد ما خير من حد يدير شلاطه تاع الفلفل. I love you, love you too ma chérie. حنا ما عندناش اشكال حنونتي ولا mince وكاع ديك mince كي تكوني 18 ancienne handballeuse اختي. شبعنا ال minçage، حنا شبعنا ال minçage وتزوجنا وديرنا الديور وفششونا وتقلشنا اختي. خلينا لكم ال minçage ليكم اختي. لا ال minçage راوي الله الله راكي مدلعه ومفشه، ما كاينش طالقه روحك هنا في ال live وتندبي على حناكك يا اختي. حنايا هاد الشيء جبناه يا اختي ورانا مقعدين يا اختي. حنا جبناهم في وقتنا صحاب ال mince والهاديك وهاديك وهاديك، ودوك فريناها يا اختي. دوك واش نلبسو حلوين يا اختي، واش نلبسو عضات يا اختي. vive المعرضه، تحية المعرضه اختي. ما كاش كيما المعرضه، عمري تكذب عليك اختي، كاع يحبوا العرض. J'adore la زغوديه elle est belle. اختي نديرو الشلاضه تاع الفلفل مع الطماطيشه، الله الله تهبل، والبصيله اختي والخبز، الله الله واش نقول لك فريش. دوك نحطو يطيب هكذا، نزيد نحط الزروديه. اهلا الحبوبه عمري هكذا اختي. ملي كيدي عليا يماهم كيعادو هنا، نزيد نحط الزروديه هكذا القرعة اختي هكذا. l'avocat خليها اللولو اختي كي تجي هكذا اختي. نحطو الفريجيدار يعشقني ويموت، مقلشني ويموت. تربي على السترة ولا تربي على خلا دارك؟ كي تربيتي انت على السترة وتربيتي على كلش، واش كي تبرملي في ال groupe؟ روحي يا اختي، علاش كي تبرملي في ال groupe؟ انت تكبرتي على السترة، جاية تعطي كلمتك مسكينه من كثرة السترة اللي تربيتي فيها اختي. سدوا لك هاد الحانك، سدوك في هاد الحانك وطلقوك في les lives، طلقوك في les lives تحكي وتعبري وتقولي وتواسي، فهمتيني؟ انا les lives تاعي دوكا معاودنا ولينا signal وغاردي ودير، انا منا مانيش طالقه. تعجبيني فيزو كي تقولي تفرمي تقولي فازو. يا اختي نقول مرت العو، ونقول يا اختي انا ما عندي راجل ونقول مرته، ما فيهاش مشكل. كما يقولوا مرت القانوني، مرت الهادي، مرت وراهو المشكل حنونتي؟ نتوما عندكم ما تعبزوا، قعدوا عبزوا وقعدوا شوفوا. حنا ما عندناش كاع problème la jalousie. العجايز ما نطقوكمش اختي، نطقناكم غير حنا. OK c'est bon. اختي الناس طيب والناس تمرض، الناس تطيب والناس تعاطي. مسكين وليدي رقد لي، وليدي رقد لي. نديرو الشلاطه تاع الفلفل يا اختي، تجي تحب البصل والطوماطيش والزيتون، بصل والطوماطيش والزيتون يا اختي. يا الله يا اختي. ما راكيش تشوفي مليح، روحي اليوتيوب. هذا ما واسموش طاكوس في الفرن. يا اختي عنده ما يضرب اليوم، يموت بالفرحه، عنده ما ياكل. يا اختي عنده ما يفرمج. هاي ما تحبوا التفرميج والتنويع روحوا لليوتيوب اختي. يا اختي انتي جماعة البغرير في الفرن اختي، هذاك كل واحد كيفاش. On adore ça. Ça bouge ou ça gratte. يا اختي عنده الحق يجيب الزوج. يا اختي عنده الحق يجيب الزوج. راني نزيد نخمم واش نزيد ندير لهم معاهم. ما نفحتليش ندير غير هكذا. لو كيجيو جيعانين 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 يا اختي يحبوا ياكلوا. نديرو هاد le plat تاع le gratin هذا ونزيد مع حاجة اخرى. يا درا واش نزيد معاه؟ هادي ب la viande hachée، نزيد ندير حاجة بال blanc تاع ال poulet. يا اختي oh là là. شحال ça sent bon، ça sent bon. بنينه بنينه بنينه، تشهي شهي. Ça coule ça roule ça coule. اختي ها ça gratte. يا اختي خليها. واللي ما يحبناش يلا زيدوا التفرميج. اختي ندير لهم عشاء بنين، الشلاطه. هما نلقاو واش ناكلو على 12 تاع الليل، ما تقعدليش في قلبي. نزيد هذا الاخر اختي، معليش نجيب له سنيوه. شوفوا الله الله كيفاش المروحة اسمها المقلاة المروحيه كيفاش تقلج. خلاص نساو القليان، نساو الشياط في الدار، هنوا رواحكم وجيبوا وحده. رمضان وجاي وكاع القليان. اختي والله المقلاة هذه المروحيه بزاف مليحة. ها اختي ديروا الفليفلات تاعكم. خلاص ما غير نقلبك بيدي هكذا، ونزيد نحطهم l'autre côté دوك يزيد يطيب. ما كاش les œufs كاع. الناس يقولوا واسمع هاد الوصفة من فضلك. برافو فازو، ميرسي كاينه الجي. دوك نكمل مازالت لي سلاطه برك تاع الفلفل ومن بعد تيمو راقد نروح نكمل شغلي كاع يتيك. Moi vanille la béchamel depuis des années. OK زيدي العسي la sauce لحستها كاع اختي. ها هادي في خاطرك اختي. ها في خاطرك اختي، حاجة مفرمجه كيما هادي ونزيد لك واحدة اخرى اختي. ها في خاطرك اختي، تحوسي غير هذاك واش ديروا بالفوق يا اختي. هما قولوا رانا نرفدو. سما انت حياتك كاع رايحة ماكله اختي، 45 سنة واليك تسير هكذا هكذا تيو تيو تيو. وانت قاعدة عسي واش ديري في وجهك باش ما تتكمشيش يا اختي. انا حياتي كاع رايحة بطني، ما نديرش les économies اختي، ما نقعدش نزير كلشي باش نروح نعاود سناني ولا نعاود فمي ولا نعاود حناكي ولا نعاود عيني اختي. قاعد يطمي في الدراهم اختي. انا حياتي كاع رايحة ماكله والتبياش والطبقاس والتقليش. حي عليا يا حي عليا، وين راهم ماليا. انا نروح نسمع شوية موسيقى اختي، نروح الانستغرام تقوسطا. تهلاو في روحكم، يتهلا فينا ربي. نطلقوا الموسيقى وخليها تعيا. Bye bye، à tout à l'heure، بسلامه.